السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم أحدث غرز الشتاء السنة دي. هي غرزة تركي جديدة جميلة جدا لعمل شال مستطيل في منتهى الجمال والروعة. أتمنى أن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مائل للسميك، مش متوسط سمك أو مش سميك أوي، يعني مائل للسميك، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. وممكن استخدم 4 وممكن استخدم 4.5، ممكن 5، بس هيكون الشغل واسع شوية، بس الأفضل من 3.5 ل 4.5. هنا طبعا مش كاتب لي تعليمات الخاصة بالكروشيه، هو كاتب بس الإبرة الخاصة بالتريكو 5 مليمتر، والتريكو والكروشيه ما بيقلوش عن بعض، يعني الكروشيه بس بيقل عن التريكو حوالي نص ملي، مش 5 نص ملي يا بنات. يعني لو هتستخدمي في التريكو 5 ملي هتستخدمي في الكروشيه 4.5. الشلة بتاعتنا 100 جرام 165 متر. هي صحيح عدد الأمتار قليل، بس عشان سماكة الخيط وكمان وزنه، لو حسينا لو مسكنا الفتلة هنحس ان هي مع نفسها مديانة سمك حلو وتقل كويس. النوع دوت من الانواع الانتي بيلينج، يعني ما بيوبرش، البنات اللي بتحب الخيوط اللي ما بتوبرش. الرحمن الرحيم. في البداية طبعا عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا هو مضاعفات رقم 5. بفضل اضاعف 5 5 5 لغاية ما اوصل للمقاس المحدد، وبعد كده بزود سلسلتين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي اكون سلاسل على الابرة، عندي حلقة بلف الخيط واخرج منها. بسم الله 1 2 3 4 5. ارجع تاني 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. كده كررت 4 مرات، في 5 4 في 5 ب20، وهزود في النهاية سلسلتين 1 2. هنبتدي نشتغل في البداية كده بغرزة النصف عمود. بسيب سلسلتين. وازاي بشتغل بقى غرزة النصف عمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، أصبح معانا حلقتين. بسيب سلسلتين هنا بقى اللي هما الأولانيين، وبروح للسلسلة رقم 3 في الحلقة الخلفية الباك لوب، أدخل أسحب الخيط وأخرج. عندي على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج منهم التلاتة 1 2 3. وأقرر أشتغل في السطر بتاعي كله فوق كل غرزة غرزة نصف عمود. كل غرزة سلسلة بدخل أشتغل فوقيها غرزة نصف عمود زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. كده بكون اشتغلت السطر كله بغرزة نصف عمود. السطر اللي جاي هشتغل بغرزة عمود ب3 لفة، وفي بعض التقنية، يعني تقنية معينة هنشتغل بيها في السطر اللي جاي، ناخد بالنا منها، لان هو السطر دوت اللي بيكون لي شكل غرزتنا النهاردة بإذن الله. هرتفع 5 سلسلة. بسم الله 1 2 3 4 5. بلف شغل الناحية التانية، وبعتبر ان دوت ارتفاع غرزة عمود ب3 لفة. في نفس الفراغ هو الأول هشتغل كمان عمود ب3 لفة. ازاي بشتغل العمود ب3 لفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف 1 2 3. اسم العمود هو معناه عدد اللفات اللي بلفها على الإبرة، يعني لما بيقول لي عمود بلفة واحدة بلف الخيط على الإبرة مرة واحدة، لو قال لي عمود بلفتين بلف مرتين، لو قال لي عمود ب3 بلف 3 مرات، وهكذا أكثر أقل زي ما هو حابب. هدخل فراغي، الفراغ الاول هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 1 2 3 4 5 الحلقه الاساسيه والثلاث لفات واللفه اللي انا خرجت بيها من تحت الغرزه. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. اتبقى عندي 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقى عندي 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقى 2. هلف الخيط واخرج منهم. طيب انا لغايه كده مفيش اي مشكله، والغرز دي طبعا احنا عارفينها وشرحناها مع بعض واشتغلنا بيها اكتر من مره. في المرحلة اللي جاية بقى هبتدي اشتغل زي ما احنا شايفين على الحلقات اللي داخل الغرزة اللي انا اشتغلتها. يعني عدد اللفات يا بنات، عندي اول لفة اهي شايفينها اهي، اللفة دي وارجع اللفة دي وارجع اللفة دي. خلاص. طيب هنبتدي بقى نشتغل كأني بشتغل نصف عمود بس مش لاخره. معايا على الابرة حلقة، بلف بقى لفة واحدة، بقى عندي حلقتين. هبتدي بقى ادخل، شايفين الحلقة اللي هي اللفة دي، بدخل في اللفة اللي باينة عندي وفي الحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج، واخلي الحلقات عندي على الابرة. تاني مرة بلف الخيط على الابرة، بدخل عند الحلقة التانية، اللفة التانية اللي باينة في جسم العمود مع الحلقة اللي في خلفها، الف الخيط واخرج،
واخلي الخيوط عندي هنا على الابره. تالت مره بلف الخيط على الابره، وتالت لفه اهي يا بنات واضحه وباينه. بدخل في الحلقه نفسها اللفه، وفي الحلقه اللي وراها اهي حلقتين عندي على الابره الف الخيط واخرج منهم. رابع مره بلف الخيط وبروح بقى للغرزه رقم 2. ابتدي بقى اشتغل في الغرز اللي عندي الباقيه. ادخل في رقم 2 الف الخيط واخرج من عندي تحت الغرزه بالشكل ده. عندي كام حلقة بقى على الإبرة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من 3 حلقات بس. 1 2 3. تمام. اتبقى عندي 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط واخرج من 3. 1 2 3. عندنا كام كده؟ 5. هلف الخيط واخرج من 3. دي تاني مرة لفيت الخيط وخرجت من 3 حلقات. تالت مرة اهي. 1 2 3. تمام. اتبقى عندي التلاتة هلف الخيط واخرج منهم. 1 2 3. 4 مرات يا بنات بلف الخيط واخرج من 3 حلقات. طيب انا هنا بقى مش هشتغل على حلقات، هشتغل على الفراغات دي. شايفين؟ بصوا بس اسحب الخيط شوية. عندي الجزء الاول ده ما بشتغلش فيه خالص يا بنات، اللي هي الحتة دي ما بشتغلش فيها خالص. بشتغل على الجزء الفراغ ده، بشتغل على الجزء الفراغ ده، بشتغل على الجزء الفراغ ده. واضحين وباينين قدامنا كويس جدا. ابتدي. انا كده اشتغلت مرة على العمود نفسه اللي احنا اشتغلناه ال3 لفة. تاني مرة بلف الخيط زي ما اتفقت معاكم. الجزء اللي فوق دوت اللي قبل الحلقة دي، بصوا احنا عندنا هنا كأنها 3 لفات بردك. 1 2 3. اللي قبلها ما بشتغلش فيه، بروح على طول مباشرة للجزء الفراغ ده اهو. من هنا باين ومن هنا باين. ادخل اسحب الخيط واخرج كده مرة بس. تسحب الخيط كويس. 2. الف الخيط هدخل في الفراغ ده اهو يا بنات واسحب الخيط واخرج. 3. الفراغ واضح قدامي. الف الخيط وادخل اسحب الخيط واخرج. تالت مرة دي. رابع مرة بتكون في الغرزة اللي بعدها كالمعتاد. الف الخيط واخرج من 3 حلقات. الف الخيط واخرج من 3 حلقات. دي تاني مرة. تالت مرة الف الخيط واخرج من 3 حلقات. رابع مرة والاخيرة الف الخيط واخرج من 3 حلقات. دي تاني مرة بالنسبة لي. هكرر ده كمان مرة. ده 1. خلاص بقى عرفنا الفراغ اللي بنشتغل فيه. 2 اهو. 3. رقم 4 فين؟ في الغرزة اللي جاية. نلف الخيط ونخرج من 3 حلقات. 1 2 3. الف الخيط واخرج من 3. 1 2 3. الف الخيط واخرج من 3. الف الخيط واخرج من 3. بالشكل ده بكون كونت شكل ايه، مش هقول مربع، هو شكل مستطيل شوية. بعد ما خلصت 3 مرات بعد العمود نفسه ب3 لفة، باخد سلسلة مسافة، وفي السلسلة دي بسيب تحتها فراغ. يعني السلسلة اللي اخدتها من فوق هسيب تحتها فراغ مش هشتغل فيه، وارجع 1 2 3 لفة. هسيب بقى الفراغ ده واروح للفراغ اللي بعده واشتغل على العمود ب3 لفة اللي بعده. كده كونا عمود ب3 لفة جديد. نبتدي بقى نكرر فيه نفس الخطوة دي يا بنات. الف الخيط. اول شغل في العمود بيكون على الحلقات نفسها. عدد اللفات اللي باينه عندي على الابره كان عندي هنا 1 2 3 اهي. اول لفه بدخل تحتها وتحت الحلقه اللي وراها واسحب الخيط واخرج واخلي الخيط عندي على الابره. الف الخيط ادخل عند تاني لفه هي واضحه وباينه قدامنا يا بنات اهي. بدخل تحت اللفه نفسها وباخد الحلقه اللي وراها اسحب الخيط واخرج واخلي الخيط على الابره. تالت مره بلف الخيط وبدخل تحت اللفه الاخيره والحلقه اللي في خلفها اسحب الخيط واخرج واخلي الخيط عندي على الابره. رابع مره بتكون في الغرزه اللي وراها. ادخل بالشكل دوت وبكرر. الف الخيط واخرج من 3 حلقات. الف الخيط واخرج من 3 حلقات. تاني مره الف الخيط واخرج من 3 حلقات. تالت مره الف الخيط واخرج من 3 حلقات. رابع مره والاخيره. بكرر كمان مرتين بنفس الطريقه. الف الخيط ندخل فين بقى؟ في الفراغات دي. شايفين فراغات واضحه هنا قوي كمان في الجزء دوت. الفراغات اللي في النص دي الف الخيط ادخل في المنتصف هنا واسحب. الف الخيط وادخل واسحب. الف الخيط وادخل. تالت مره واسحب. الف الخيط وادخل فين بقى؟ رابع مره في الغرزه اللي بعدها. نلف الخيط ونخرج من 3 حلقات. 3 حلقات. 3 حلقات. 3 حلقات. فاضل لنا كمان مره. اتفقنا مع بعض وبأكد عليكم يا بنات الجزء اللي فوق دوت ما بشتغلش فيه خالص، بشتغل في الفراغات اللي بتتكون عندي.
من تحت. يعني بعد اللفة، بعد الحلقة دي اهي، شايفين اللفة دي ودي ودي، بعد كل لفة فيهم بدخل اشتغل. 1 2 3 في الغرزة اللي بعدهم 4، نلف الخيط ونخرج من 3، نلف الخيط ونخرج من 3 كده. 1 2 3، الف الخيط واخرج من 3. تمام، الف الخيط واخرج من 3. كونت كده 3 مرات، بالاضافة للعمود بيكون عندي 4 سلسلة مسافة. بلف 1 2 3، السلسلة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود ب3 لفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اتمنى طبعا تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا بغرزتنا النهارده، احنا لسه بنكمل فيها، بس خلاص الفكره وضحت وبقت شكلها ايه واضح معانا، وقد ايه هي جميله ومميزه وبسيطه وسهله. هكمل بنفس الطريقه لغايه ما اوصل لنهايه السطر. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين شكل الغرزه، بلف 1 2 3. اخر السطر ما باخدش السلسله يا بنات، اللي باخدها بعد كل ايه مجموعه عندنا. بلف الخيط على طول بعد اخر جزء اشتغلته، واروح لاخر غرزه عندي، هي بس بتكون جايه بكيرف مايل. انتي مش عايزه تيجي لي، بسم الله الرحمن الرحيم، وادخل اشتغل غرزه عمود ب3 لف. السطر اللي جاي برجع تاني بكرر بقى، بشتغل غرزه نصف عمود، برتفع 1 2، الف شغل الناحيه التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه سلسلتين، اروح بقى لتاني فراغ كده، 1 2 3 4 5 فوق السلسله هي رقم 5. ارجع تاني اكرر، عندي اول غرزه 1 2 3 4، 1 2 3 4 فوق السلسلة 5. ارجع تاني 1 2 3 4، وعندي حرف الفي باين جدا يا بنات للشغل. 5 فوق السلسلة. ارجع تاني 1 2 3 4 5 هتكون في اخر سلسلة ارتفاع اهي. 5 اهي، برفع الحلقة الامامية كده وبنزلها تحت الابرة، وباخد الحلقتين اللي في الخلف واشتغل عليها النصف عمود الاخير. كده رجعنا تاني لنفس المكان اللي هو كان السطر الاول اللي احنا اشتغلناه مع بعض. ارجع اكرر نفس الطريقة دي، هرتفع بسم الله 1 2 3 4 5، هلف شغل الناحية التانية، هلف 1 2 3، وفي نفس الفراغ يا بنات الاول عندي ده الاول اهو، بدخل هو فيه واكون العمود ب3 لفة الاول، 2 3 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. ارجع الف الخيط بقى، هنشوف بقى هنا اللفات اللي موجودة عندي على الابرة على العمود نفسه. 1 2 3، اللفة الاولى اهي، بدخل تحتها وتحت الحلقة اللي وراها، الف الخيط واخرج، الف الخيط تاني مرة، اللفة التانية اهي عندي اهي، بدخل تحتها وتحت الحلقة اللي وراها، الف الخيط واخرج. تالت مرة عفوا، بدخل تحت، بلف الخيط وادخل تحت الحلقة اللفة التالتة والحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج. رابع مرة بلف الخيط وبروح بقى للغرزة اللي بعدها، يعني انا كنت بديت العمود عندي هنا، بروح للغرزة اللي بعدها واشتغل اللفة رقم 4. الف الخيط واخرج من 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 3 حلقات، بنلف الخيط ونخرج من 3 حلقات، في الاخر بيتبقوا 3 بلف خيط واخرج منهم. دي كده اول مرة بنشتغلها. تاني مرة بشتغل فين؟ في الفراغات اللي في المنتصف، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج،
تالت مرة ألف الخيط أدخل أسحب الخيط وأخرج. رابع مرة بتكون في الغرزة اللي بعدها. نلف الخيط ونخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3 كده. 1 2. وطبعا العمود عندنا هو أول مرة. ادي كده بالنسبة طبعا للطريقة نفسها 3 مرات بشتغل، أما العمود هو بيكون المرة الرابعة بتاعتي. 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3، ألف الخيط وأخرج من 3 كده. خلاص تمام. باخد سلسلة والف الخيط 1 2 3، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل عمود ب3 لفة جديد، وابتدي اكرر نفس الخطوات هي لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. والسطر اللي بعده بيكون عبارة عن برتفع سلسلتين واشتغل نصف عمود على كل فراغ، وارجع السطر اللي بعده تكرار. يعني هما سطرين عندي يا بنات، السطر الاول نصف عمود والسطر التاني بالطريقة او التقنية اللي احنا اشتغلنا بيها دي زي ما احنا شايفين. تقدري تكوني منها كوفية رجالي وحريمي، تبقى تحفة جميلة جدا، وشال مستطيل زي ما اتفقنا مع بعض، وتقدري تشغلي بيها حاجات كتير جدا. يعني انت تقدري بقى ايه تخصصيها لاكتر من حاجة. مش هطول عليكم كده، خلاص بكون وصلت لنهاية فيديو النهاردة، لان كله بعد كده هيكون تكرار. وزي ما احنا شايفين غرزتنا قد ايه حلوة، نقدر نشتغلها بخيط رفيع بخيط تخين. يعني تبتدي منها حتى لو هتشتغلي بخيط أليس ديفا، بالرغم ان هو رفيع لكن بيكون فيها في منتهى الجمال والروعة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.